السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله يا رب كلكم بخير، صحة وسلامة. اليوم طبختنا الفاصوليا الخضراء. هنا بنات عندنا اللحم سالقيه وضفنا عليه البصل وراح نتركه لحد ما ينحمس ونرجع له. هنا بنات ما شاء الله شوفوا تغير لونه، نحمس البصل ويا اللحم. راح نضيف عليه الفاصوليا الخضراء. بنات هاي الفاصوليا منظفيها وغاسليها وثارمينها بهذا الشكل. انتم التقطيع حسب رغبتكم، تردون اكبر تردون انعم براحتكم. وهنا ما شاء الله شوفوا جاي نحمس بيها. ما شاء الله شوفوا جاي يتغير لونها. يعني ما شاء الله مرقة والله يعني كلش طيبة، إن شاء الله تعجبكم وتجربوها. هنا بنات ضفنا عليها المعجون ونحمسها. هنا بنات شوفوا ورا ما حمسنا المعجون ويا الفاصوليا راح نضيف عليه مي اللحم. يعني ما شاء الله مرقة كلش طيبة. هنا بنات شوفوها جاي تستوي. هنا بنات ضفنا عليها الملح وراح اضيف هنا بنات عليها فلفل اسود. انتم يعني هاي فلفل اسود بنات اختياري، براحتكم اذا حابين تضيفوه او لا، بس والله يعني الطعم كلش طيب. هنا بنات هاي استوت المرقة، كملت ما شاء الله شكلها وطعمها يجنن. من هنا وأقولكم مع ألف سلامة.